أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ أيوة كده إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها فإذا أتت طامة الكل يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يليه فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن
فدمدم عليهم